السلام عليكم. من بين الاسباب اللي كتخلي العسل ما كينجحش معاك وتيبيض من تيبرد على الحلويات، وهي هاد شوية ديال السكر من يلا كتخلطيه مع الماء وكتضيفي ليه المكونات كلها، تيبقى شوية حبيبات ديال السكر لاصقه على الطنجره. فهادو الا ما حيدتيهمش راهم في الاخير، لان العسل غادي يطيب وفي الجناب غادي يبقاو هذاك السكر ابيض وغادي يفسد لك العسل. يا اما كديري هاد الطريقة مني كيغلى كتغطيه، وداك البخار هو اللي كيخلي السكر، داك السكر اللي في الجوانب مع البخار غادي يذوب وينزل وغادي يطيب مع العسل. ولا كديري الطريقة الاخرى كيف ما كتشوفوا، غتخليه واحد المدة ديال 5 ديال الدقائق وانت مغطياه حتى داك البخار كلشي غادي ينزل ديك السكر اللي لاصق في الطنجره. وإلا لقيتيه ما حيدش ولا بغيتي هاد الطريقة هذه، فكتاخدي واحد الشيته وكاس ديال الماء وكتبقاي كتمسحي بحال كتغسلي فيها وكتنزلي هذيك السكر كله كينزل في العسل باش كيجي ناجح معاك وما كيجيش cristallisé وتيبقى ابيض. مني كديري على الحلويات ديالك وكيبرد كيولي ابيض، يعني بحال تيبقى سكر. فهادو من بين الحويجات اللي كتخسر لينا الخدمة ديالنا، فدائما كنشاركوه معكم. رمضان كريم عليكم كاملين وبالصحه والراحة.